جايبيتكم على مطعم ايراني على Steeles و Yonge area اسمه North Restaurant، معروف كثير، صار له شي 20 سنة فاتح. الاكل عنده is very very high quality. Let's go. والله the bread looks good. ايه شيرازي، هاي شو اسمها؟ بادمجان. بادمجان كباب. Cutie sister in law صايرة professional. هذا ال chicken من شكلها بتعرفها انه high quality، like من ال presentation بتعرفوا انه high quality. They're not messing around these guys. هذه الكوبيدة طيبة. لحمة كمان. Melts in your mouth. Wow. وهيدي my favorite salad in the world. بدنا نشوف ال dessert، crème brûlée cheesecake، أول مرة بجربها ومش طيبة بالمرة. مخصة شو هاي؟ والله منا طيبة. لازم شاي أكيد. 15 دولار ال pound ولا شيء. اليوم جايبيتكم على مطعم ايراني على Steeles و Yonge area اسمه North Restaurant، معروف كثير، صار له شي 20 سنة فاتح. الاكل عنده is very very high quality.